عليكم شباب، اليوم جرب حلقة جديدة شلون راح نلعب بلوكسر فوت. وشباب مات يعني راح تشوفون ليفل 303 شباب. صعدتها بالتغف في القصة، قلوا شلون صعدتها وانت اخر فيديو نشرته بلوكسر فوت كان 197 شباب. يعني والله نسيت اصور لكم شباب، يعني كملت وصلت 303 وصلت هذا المكان. هم شباب اذا تدرون انا طلع لي فاكهة البزرد البش اسمها، وفاكهة الزلزال والايس تعرفوها، وطلعت لي فاكهة بومب مش اسمها، وهذا هيك فاكهة مو زينة. بس نصحون شباب بالتعليقات اكل فاكهة الزلزال، لا يعني قصدي البزرد، هاي البزرد هاي قصدي هاي شوفوها اسمها بليزرد اكلها بالليفل 700 لو اكلها هسه بعد ما ادري انتو. وشباب لا تنسون لايك اشتراك، اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. شباب اول شي راح نروح سويت ماما، اول شي راح نروح شي اكيد قبل شباب. خلي اقتل ذولا بسرعة ما يبينون، هم شوية سود ولابسين ملابس سودا ما يبينون بالليل. لا نعتذر لا ما شباب اشتريت فاكهة، هذا فاكهة اسلوب الكهرباء. دمجة في مرة قوي دمجة. تعال صربياني عبر هناك. ابلع شلون نطحه مو راس ضيم، ما تلاعب راسه عنجر خطيه، عنجر التق بالحائط، يا الحائط بالقاع القاع قاعد فلشت، مو راس ضيم هاي طابوقه. تعال نبو اصلع وما تصلعه ناعمة وتلمع، يعني يصير الضربة ضربتين، يعني صرت فد مرة قوي، يعني في اثنين تصير الضربة، يعني فد مرة قوي يصير. ابلع مات هاي قدرة جديدة النط، هاي قمزة هاي. يلا حبيبي موت ما تموت، بس قل لي يعني شباب اذا ما يموتون يقول لك مفعلين هكر. هسه يقف ابلع يلا شو اسوي والله. يلا ابلع هاي بعد، لكن نطحه مو راس عم والله مو راس ضيم. 305 حلو. خلي والله انا شفت صندوق ذاك هناك شي فتحة. شكو متيت هاي براك هنا شلون الحمام على يا حمام اسمه النار، بس اقف عليه دمج مو لا بس لا استغفر الله يا ربي. خلاص سووا مهمة بعد. شوف ان شاء الله نوصل ليفل 400 ونلحق سبودر اليوم. المشكلة يدمجون ماتهم السيف قوي. تعال نطحة الثور ابلع اقف خل اجيبك. تعال لا مش اكفى فعالته. والله شباب انصحكم اللي ذول لعبوا بلوكسر فوت تشترون، اذا عندكم 500 تشترون هذا اسلوب الكهرباء، فد مرة قوي
انصحكم اني. يلا موت. تعال انت بعد اركض وراي. تعال تمشي منه. صير مؤدب. عافية. صير مؤدب. تعال. لا لا لا، دمي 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 دمي، ما عندي فعل، ما لها القدرة. ايش صار سوى بدمي؟ اوه انا اشتري اموت يعني، ما ادري ايش بيه، ما ادري ايش بيه. تعالوا. ليش ما تصير هسه؟ ابلعوا تبغى القدرة احسنكم. ما المشكلة هذا، بس افعل هالقدرة قبل ما تقدرون، ما ادري وين يروحون. رجعوا لأمكنتهم. كان بس واحد. تعال. هاي القدرة. بعدين نطحن الثور. بعدين هيك. بعدين قمزة هذا ما فادتني، لا فادتني. وتموت كمان. يبغالي بس واحد اقتله. شنو هذول اثنين؟ ما ادري، بس جابهم هنا. جابهم هنا. جابهم. ابلع. قمزة المطي. ما ادري، كل شوي قمزة المطي وقمزة. شقاياكم عمي، انا بس يعني شقاياكم، بس يعني اخذتوها بصدق. تعال انا ما تاخذها بصدق. ابلع. فعليا المطر زي يلا. دمي صار هواي. ما ادري ليه شي يبيع. ما ادري شنو ما مهمة. والله ما ادري شباب شي يبيع ريلي، بس واساس ودنا معتاد على ممكن يعني كلش بعدنا بجديد ببلوك سفوت. اخذ مهمة. اجيب ذولا الزعاطيط. ما دمجوني، لا خطية، لا حرامات. ضاع تعبكم، لا والله انقهرت عليهم. بعد ما يدمجوني خلي اقولهم اقو. تا اقو. خلي اقرقرك. ابلع. ما يفيدني خله بسرعة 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 بسرعة. موتوا تخلص. وش قاعد مدمجني؟ لا صدق تحجون. لا صدق تحجون شباب يعني. يا خراب ان شباب والله عسبال بعد ما يدمجوني، في يعني استهزأت بيهم. وين رايح انا؟ يمكن الا اشيل هاي ولا قف ولا كفو. والله يدمجون. شو ذاك كان ما يدمجني. ما يموت. ايه خلص اسحبهم كلهم علي. يمكن ضحكوا علي، قال لي خلنا ندمجه بعدين دمجه. تعالوا تضحكون علي تضحكون علي. ابلعوا يلا. ابلعوا. تعالي ابلع. نروح يلا موت هذا بسرعة. يلا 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 يلا. وشباب نسيت اقول لكم، هاي فاكهة البليزرد فيكم عسى قلت فيها فاكهة. لا طاك يا واحد. لا اتوقعوا لقيتها يم شجرة. والله لقيتها يم شجرة. بس الزلزال ما لقيتها يم شجرة. لا زلزال اشتري يعني فتحت فاكهة وطلع لي اياها. بس يعني فاكهة البليزرد فد مرة قوية. شفتش عليها مقاطع قوية فد مرة. الزلزال ما شفت شوية قوية يعني، مو كلش، مو من ذيك القوة. فيعني بعدني ما متأكد منه. يمكن مات بس يمكن قوي وانا ما اعرف. يمكن قوي بس هم ذولا ما يعرفون يلعبون بيه بعد، ما ادري.
خلينا نسوي بعد مهمة. ما يدمجوني، ما يدمجوني. يلا حبيبي موتوا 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 موتوا. تعال انت، تعال تعال موت بسرعة. شو دول الساعة يدمجوني ساعة ما يدمجوني؟ ما افتهمناكم والله. ساعة يدمجوني ساعة ما يدمجوني، ما افتهمناهم. تعال انت وتعال انت، تعال هنا. شنو يعني عم فد ما يعني؟ هذول ذكائهم مليار، سالب مليار ذكائهم. واحد وقع بالمي. موت. اما هذا خطير والله معلق. وينه؟ ابلع يلا. راح موت هذول اثنين. يلا تعال تعال انت موت بسرعة. بس ما قاعد يمجوني، شوف ما قاعد يمجوني، بس بيروح على الثاني حتى هو ما يدمج. ايش عجب. بلقى في ضغطات هذا ما يدمجوني، ما افتهمناهم. يلا بلعوا. يلا زي الديفنس. وشباب الى هنا وصلنا نهاية الفيديو، واتمنى عجبكم الفيديو. شباب قيموا صلاة، يا شنو قيموا صلاة؟ تعرفوا يعني شنو شباب؟ عفوا قولوا يعني، نصحوني بالتعليقات. فاقد البزارد لو لا، وفاقد الزلزال قوية لو لا. وشباب يعني لا تنسوا الاشتراك، يعني يحتاج اذكركم؟ لا. وبيس اوت.